اللهم لك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن، ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق ولقاؤك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق ومحمد صلى الله عليه وسلم حق، والساعة لا ريب فيها، وأنك تبعث من في القبور. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. إلهنا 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 يا مجيب الدعوات، يا مجيب الدعوات، اللهم استجب هذا الدعاء. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك.
سبحانك يا إلهنا أمرك بين الكاف والنون سبحانك يا حي يا قيوم إلهنا أتينا إليك في هذه الليلة المرجوة المباركة ونحن نقف بين يديك نطلب رحمتك ونخشى عذابك نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل إلهنا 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 من لنا سواك يا ربنا اللهم إنك قلت في كتابك الكريم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إلهنا ما قنطنا من رحمتك إنك أنت الغفور الرحيم سبحانك يا خالقنا ويا رازقنا اللهم يا رزاق ارزقنا يا رزاق ارزقنا يا رزاق ارزقنا اللهم يا رحيم ارحمنا دنيا وآخرة اللهم ارحمنا أحياء وأمواتا يا رب العالمين اللهم يا ربنا اجعل آخر كلامنا في الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله بها نحيا وعليها نموت إلهنا ارزقنا صحبة الأنبياء والصالحين ارزقنا صحبة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اعف عنا اللهم اعف عنا اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم اعتق رقابنا من النار اللهم إنا نعوذ بك من حر النار يا رب العالمين اللهم إنا لا نحتمل نار الدنيا فكيف بنار الآخرة اللهم يا رب العالمين ورحمتك وسعت كل شيء ورحمتك وسعت كل شيء يا فرجنا إذا أغلقت الأبواب ويا رجانا إذا انقطعت الأسباب وحيل بيننا وبين الأهل والأصحاب أنت ملاذنا إذا
يا من رآنا على المعاصي فلم يفضحنا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. سبحانك يا ملك الملوك. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا، يا عفو يا غفور. اللهم اصرف عنا هذا الوباء، اللهم اصرف عنا هذا الوباء. اللهم إنا نعوذ بك من كل وباء يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام يا رب العالمين. اللهم احفظ بلاد الحرمين، اللهم احفظ بلاد الحرمين. اللهم نستودعك سماءها وبحرها وجوها وعلمائها وولاة أمرها وأهلها والمقيمين على أرضها، ونستودعك بلاد المسلمين أجمعين. اللهم يا ربنا نرجوك يا ربنا أن تغفر ذنوبنا. اللهم لا تفرق هذا الجمع المبارك إلا بذنب مغفور، إلا بذنب مغفور ورزق مكتوب وصحة وعافية وشفاء لكل مريض، وشفاء لكل مريض يا رب العالمين. اللهم إنا عبدك بنو عبدك بنو أمتك، ناصيتنا في يدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاءك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا، وسابقنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم أعد علينا رمضان، اللهم أعد علينا رمضان أزمنة مديدة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، اجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا، واجعلنا يا ربنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين
ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. إلهنا قلت وقولك الحق وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. إلهنا منا الدعاء وعليك الإجابة ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى قبل الممات يا رب العالمين. اللهم ارزقنا صلاة في المسجد الأقصى يا غفور يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا سميع الدعاء ويا مجيب المضطر إذا دعاه أتيناك يا ربنا وكل منا من عنده ذنوب وعنده سيئات وعنده معاصي. اللهم يا ربنا في ختام هذه الليلة المباركة في ختام هذه الليلة المباركة من المسلمين من هم الآن واقفون بين يديك منهم من عنده هموم منهم من عنده غموم منهم من عنده ذنوب. اللهم اقض حاجتهم اللهم اقض حاجتهم اللهم فرج همهم اللهم فرج همهم وغمهم اللهم ونفس كربهم يا رب العالمين يا غفور يا رحيم. برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أو أقل من ذلك. اللهم اجعلنا ممن يقال فيهم ادخلوها بسلام ولا تجعلنا ممن يقال فيهم خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.